الحمد لوليه والصلاة على نبيه. أما بعد، سعدت أيما سعادة إذا أكرمني الله بالإفادة في حديث عن استقلال باكستان وشرف الشهادة، وأسأله أن يجعل قولي وعلمي في طاعته وزيادة. أيها المسلمون، في مثل هذه الأيام ولدت دولتنا، لم تولد في صمت، بل ولدت على صرخات الأمهات وعلى دماء الشهداء وعلى أعوار المشانق وعلى سطور العلماء الذين حملوا بدولة يعيش فيها المسلم حرا بدينه، عزيزا بعقيدته، لا يخشى في الله لومة لائم. لقد كان استقلال باكستان أملا للمسلمين في قارة الهندية بعدما ضاقت بهم الأرض واشتدت عليهم الفتن وتلطخت الطرقات بدماء الأبرياء، فجاء هذا الوطن نعمة لا ينبغي أن تنسى ومسؤولية لا يجوز أن تضيع. لكن السؤال: هل نحن أمناء على هذا العهد؟ هل حافظنا على الدين كما وعدنا؟ هل جعلنا دولتنا قلعة للإسلام أم جعلنا الاستقلال مناسبة للاحتفالات والمفرقعات فقط؟ فمن حق هذا الوطن علينا أن نقول له: يا باكستان، لم ننسى أنك أسست للإسلام، وسنرد لك الجميل بحفظ الدين وبنشر العلم وبنصر كل مسلم مظلوم في كل أرض وفي كل زمان. أيها الأحبة، يوم استقلال باكستان ليس مجرد تاريخ في الأوراق السياسية، بل هو شاهد على أن الأمة إذا تمسكت بدينها وتوحدت على الحق وضحت من أجل كرامتها فإن الله يهيئ لها النصر والحرية. وهو اليوم أحوج ما يحتاج إخواننا في غزة، فكما لم يقبل أسلافنا بالذل والاستعمار، فإن أهل غزة لا يقبلون بالاحتلال والقهر، فإن صبر أهل غزة اليوم طريق النصر بإذن الله. إن طريق الحرية واحد، والعدو واحد، والرب واحد، والنصر وعد من الله للصابرين المجاهدين. ومن أهم القول أن أقوله في آخر خطبتي: علينا أن نكون محافظي دولتنا كما حافظ عليها أسلافنا بالتضحيات، وأن نثبت على عبادة الله وشكره في السراء والضراء. آمين يا رب العالمين.